اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كان في حاجه كده لسه بفكر فيها، فقلت زي ما هي في بالي على طول قلت اجي اقولها لكم، لاننا عارفين مع الوقت اي حاجه في بالنا هتتنسي. فقلت زي ما هي في بالي على طول اجي اقولها لكم زي ما هي. لو انت ربنا كرمك وعايش بره مصر وامورك الماديه تمام، مش هقول لك تبقى مليونير او رصيدك في البنك مليان اصفار كتير زي ما بنشوف، او زي ما بتوع السوشيال ميديا بيحاولوا يوهمونا، بس على الاقل ماديا امورك الماديه كويسه، مستقر ماديا. لو انت صاحب بيزنس او على الاقل فريلانسر او سيلف امبلويد ومش معتمد على الوظيفه، ورابعا عازب ما عندكش مسؤوليات والتزامات من اي نوع او اي ارتباطات، وعلاقتك بربنا كويسه، كده رقم خمسة. علاقتك بربنا كويسه ومهتم بصحتك وبتلعب رياضه ومستغل وقتك احسن استغلال، فانا عايز اقول لك انت عايش حياه احسن من 95% من البشر. عايش حياه ناس كتيرة مش حاسين بيها وبيحسدوك عليها، وجايز انت تكون مش حاسس بالنعمة دي، ومش شرط يكون عندك كل النعم دي. انا اصلا ما عنديش كل النعم دي، بس لازم تكون مدرك بالنعم اللي عندك، وعلى قد ما تقدر تحاول تزود السكور بتاعك. فانت تقدر تقول كده اهو، تدي لنفسك كم من 10 او كم من 7 بمعنى اصح من النعم دي، والله المستعان.